ما رح تفوت لجوا؟ بابا وماما راحوا لعند الجيران وبدهم كم ساعة حتى يرجعوا. يلا فوت. ما بيصير. ليش؟ ما بفوت وابوك وامك مانهم بالبيت، عيب ما بيصير. عم تتدلع؟ البسي ثيابك وتعي لبرا. طيب استنى شوي. مروة، كثير في عندكم تفاح؟ تفاح؟ واذا في جيبي لي وحده. خود هاي تفاحتك يا رومانسي انت. وشو هاد هلا؟ سهيل شو هاللعبة هي هلا وقتها؟ هاي اللعبة من أكثر الألعاب اللي بحبها. إذا التفاحة مانا على راسي أنا طبعاً، ولحد هلا ما مليت بنوب وأنا عم بلعب هاي اللعبة. وشو بدك تعمل سهيل؟ أنت بتعرفي بقصة إيلين؟ بتعرفي إنها شربت أدوية وحاولت تنتحر، صح مروة؟ بعرف وقلت لها بس.